السلام عليكم، معكم فؤاد كالعادة في فيديو جديد. اليوم باش نعملو prank لأسامة وهو راقد. تو حكيت من 3 و4 متاع الصباح، حاجة كي. Anyway، désolé، عندي برشا ما هبطت فيديوهات. ال connexion كانت قاصة، مازلت كي رجعتها، وزيد بدلت ال serveur تاع PC، برشا جوج مارش حكاية صارت فيها. Anyway، اليوم بعد غياب طويل نحب نقدم لكم ال girlfriend نتاعي جديدة، بيا. Bye. مزيانة مزيانة على الاخر. Anyway، باش نمشيو للبيت تو. وين اسامة راقد؟ ذي باب البيت. Anyway. أسامة، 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 فيق فيق، بوك يحب يكلمك. الو.